هو ليه حق اديهوله يا عم. والمفروض برضه انت ما تروحش تعمل محضر في اخوك. يعني انا مش عارف والله، يعني ما قولوا رايكم. يعني انا يا الاب الفلوس اللي بتعمل في الناس كده والله العظيم. هي كل حاجه او مهمه بس مش كده يا عم. ده انت بتتخرج بتقول اخ في رمضان.